بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله اللهم لك الحمد اللهم لك الشكر اللهم لك الحمد الشكر والمنة. اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا اللهم تجاوز عنا اللهم ارحم امواتنا اللهم اسكنهم الجنة اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة اللهم اصلح لنا الذرية اللهم اصلح ذرياتنا واصلح حالنا اللهم ما كان مريضا فاشفه وما كان مهموم فاجعل همه يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم هد في سير ابنائنا يا الله. Agak seperti itu, Pak. Agak seperti itu.